قلبي حب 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 ما لميش شجرة شجرة كل كل بلوين حجرة حجرة يا جمالك. ضلي أمانة لك كملي السهرة معي. ليلى جمالك. سلم عليك. هاي عبود. عبود هات. يا الله مقبولة. حمود في خطابة. خطابة، استني، خطابة شو؟ وحدة بتحبك وعم تطلب مني اني خطبك اياها. مخطوب لها. خاطب خاطب. والله؟ ايه. إيه مبروك، ليش ما بتقول ولا ما بتحب تسرب مثل المشاهير؟ اعمل مثل فنانك. ما بحب سرب انا، ما انا جوزاء انا. كمان جوزاء يعدمني اياه. يعني guys، يعني انا ما بعرف، طالعين لي بالحلم انتو؟ لا احنا مش طالعين بالحلم، بس ما في بني ادم طبيعي بضل سهران نايم لهلا طبيعي يعني. عم بحكي عن الانسان الطبيعي يعني، أنا ما لازم كون بحكي عنك، انت ما دخلك. انت تعي شوفي الجو عندنا هون بال بتضلك نايمة بس. لا انت ايه بس حبايبي مالكو، انا مش ربطة خبز. Hi رورو. Hi حمود. احلى رورو بالمجرة. في كومنتات عم تضايقني فوقفوها. وقفوها وقفوها. رورو مين ساعدك لحتى تشوف الشامي بحفلة الباترون؟ انا يعني بنت. انا وافقت من بيت فواز. حبيبي مراد الله يسعدك حبيبي، انت سكرت ال comment. Hi مراد. هلا حمود، هلا والله. رورو ما في ترتيب، انا يا زينب. Hi زينب. رورو رورو انت بنت ما مع الدجاجات. لا عادي، متعودة متعودة. شو مع الدجاجات؟ متعودة تصحى بكير البنت يا guys. انا كمعلمة جيل في كنت من الساعة 6. رورو انت بتعرفي ينال خياط؟ خياط؟ ينال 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 خياط. سامع باسم ينال بس بلا خياط صراحة، والله مش عم بمزح. امس جرسني وحياة الله. مين ينال؟ الا بده يقنعني حمود بكره الفيديو انت ورورو لا تنسوه. اي فيديو؟ هو بالامارات انا بلبنان. هي انا بالروشه، هي ب معلمة معلمة جايب لك حبة ال special edition. بتعرف كم ساعة أنا نايمة؟ كم؟ 11 ساعة. مبين عليكي، مبين عليكي مصحصحة من هول 20 يوم. ايه والله يعني صار لي هيك كم يوم نومت كثير مغلطة، واليوم رح نام بكير، يوم 9:30 10 ما رح كملها. ايش؟ ايه لازمني نوم، لازم خزن. شو أستاذة عربي؟ لا أستاذة English. عيد ميلادي نسيت؟ مريم. لا لا والله ما نسيت، بس انه تفاجأت انه في فيديو مع رورو. شو رورو؟ عم قلد حدا. يا الله يستر عليك. حدا كان معك امبارح بال live طوشتني بالشعر. تقول ما في بني ادم عنده شعر غير. وك مريم ما نسيت، بس انه تفاجأت انه كيف فيديو مع رورو ورورو بلبنان وانا هون. يمكن انا قلت لها انه بدي انزل story، فانه تنزل سوا. انا حبعت لك اياه على الخاص مريم. شرفكم ما بيلبق لي، ما بيلبق لي اكون موديل. رورو شو ال extension هاي؟ شعري والله مش extension، والله طبيعي. ها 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 اكثر. من وين جايب extension رورو؟ ما شاء الله نحن بالعيلة وارثين الشعر وراثي، يعني ما مش انه شيء يعني. هذه قالوا لي ما تصبغي شعرك تما ينتزع وما يحترق، بس الحمد لله. ايه حتى رورو خليه يكون خاص. رورو ما بدها story، بدها خاص. طيب okay. عم تتأمر عليكي كمان. عادي ما بيأثر. عادي عادي. الحجة، كيف الحجة حمود؟ اهلين، هلا والله. شو بدكم؟ انت وبقول كيف امك؟ لا حدك يعني سيرة الحجات الله يستر عليك وعليها. حمود شو يعني امك؟ اختصر لي امك. اختصري لي امك. اي اي حدك. حمود خفف الضحكة، العالم خافت. من عيوني مراد، تسلم حبيبي. جد ضحكتك حمود، ليك لنكون صريحين، ضحكتك عم أنا عم بضحك مثلك، فالعالم عم تعيط لي جعفر. رورو انت عن جد جعفر. على القليل خليني اكون جعفر واخذ محلكم وهيك، يعني خلي الرجولة تبين. على الارض من في من لما انت بس بلش انا قصف تهرب. جربي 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 وحياة الله لحتى ابدا فايز. والله يا أماني. والله سألته، والله سألته عن الحج، اقسم بالله سألته. اسفة اذا خبصتكم، بس ما حد ذكرني غيركم، حتى امي نست. مين؟ مريم. لك يا عيوني، بكره في فيديو، ما رح يكون اي فيديو والله. بكره الفيديو تبعي كتير حيكون حلو، حيكون معايا من نص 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 قلبي، مو مجرد فيديو او كرمال نراضيكي او شيء، والله العظيم. انا من مصاصي انا من مص شو بيقولوا؟ من صمصيم لقلبي. صماصيم ولا قلبي؟ لك فيديو. إذا بدك معه، إذا بدك معه معلمة بحط لك إياها كمان. أحمد حبيبي thank you. رورو. نعم. شو آخر مشاريعك؟ آخر مشاريع العاطفية ولا الحياتية؟ العاطفية. آخر مشاريعي العاطفية إنه أقرض جميع رجال الأرض. nice، صعب عليكي بس nice. لا والله، كيف قرضوا الديناصورات هيك عبالي أقرضكم. بس حدا واحد رح تخليه. شامي. هاي هو أول واحد رح ينقرض معنا. راس واحد مثلك بينقرض. عم فكر اعمل شي فيديو بكوريدور طويل، كون لابسه هيك شعر لابسه شعر؟ لابسه فستان وانا وعم بمشي هيك slow motion. والله شوفي حمود سوي ترند الماء. والله عم فكر، شو رايكم؟ بس بده بنت الحلال معي، بنت الحلال مش موجودة. رح اعمله مع، خلص ما رح احكي، خليها لبعد شوي اذا زبط. رح تعمله مع خلص خلاص surprise، خليها surprise. خلاص صرت. رورو بنت مساجين، يهدمني اياكم على هالسمعة. مو مشكلة، احجوا لي قال ما قال، اشم بثيابكم ريحة مذمة. والله ما صرت ماضي وانسان وما أهمه، انتهى كل شي ويريد بريد ذمة. شل شل ما بدي حدا ينادي، وين وين حطيت الحب الباقي؟ انا ما درت عدروج، الله يكفيني الروج، لا ما درت عدروج بدعي الله. جيت من عند حمود لعندك. جيت من عند رورو لعندك، والله منورة حبيبتي. لا بالك يعني حتى لو بدهم يكتبوها ما بيكونوا لحقوا. ما في انتمي للوين، طبول انتمي لوين، مالي ارض يما رفضتني السما يا غير، ميزني انت. مين ابو سيف؟ اي راح. مين؟ راح راح، كنت راح ادخل لك ابو سيف. شاب الشارع يما صرنا بعالناس والارض رفضتنا، ما في انتمي للوين. بلا اغاني طيب. شو؟ بلا اغاني. يا رورو بدنا نصحصح، يعني القهوة ما بتكفي. Okay hi. والله رورو صايرة تبعر كثير. تعرف شو؟ تبعر تبعر. شو يعني؟ يعني تجيب العيد. لا ايه. عم بدور على تعليق. لا تعال. يلا يا رب خلينا نجهز أسئلة. قيم القهوة. الله يسعدك والله 10 من 10. تعال فوت live، شو رايك نفوتها؟ مين هي؟ تالا، ما بتعرف تالا؟ مين تالا؟ والله ما بعرفها يعني، والنعم فيها بس ما بعرف. بدك أسئلة دينية ولا أسئلة عامة ولا أسئلة صراحة؟ كل شيء بدك إياه، بتاكل لحوم كل شيء مع بعض. خلي رورو، يعني ما بعرف أنا والله، ما رورو، رورو تعي أسئلة صراحة رورو، يعني صراحة بنت رورو بنت كثير كذابة. يعني رورو يلا رورو. نعم. بس والله أسئلة شوي جريئة ترى والله وحياة الله. خلص easy، ما بيأثر اصلا، في كثير قصص ما بيعرفوها عنك، خليهم يعرفوها. لا رورو يعني رورو خلنا اصور لك الأسئلة قبل ما أسألك. انا ما شيء. Okay خلينا اول شيء ما تجيب العيد. Okay okay. انسة رورو. نعم يا المايك معك. نعم. المايك معك، من وين بدي اجيب لك مايك؟ يا بلا مايك، لا بلا هالتفاهة لهالدرجة يعني، خلص سؤال. يلا okay. اولا من وين انتي؟ من سوريا، من ادلب، من منطقة سرمين. بس خلاص شكرا شكرا. هل انت بنت جريئة ام خجولة؟ انا جريئة، وسأل عني بتعرف مين انا. يا والله اكثر حدا جريء. هل تفضل الليل ام النهار؟ ما أدراك الليل. رورو ما بترد على الخاص، كان بدي تصير رفيقتي بس ما ردت. وك رورو متكبرة، شو بدكم فيها؟ ما هو أغرب شيء في خزانتك؟ يلا فضايح اليوم للصبح، صوروا صوروا صوروا. Okay بس عن جد ما تقولوا عني مجنونة، أنا مش مجنونة، أنا بس إنسانة حابة. أنا حاطة صورة الشامي على باب الخزانة. حلو. طيب ما هي أسوأ كذبة قلتها على الإطلاق عندما كنت طفلا؟ مرة كذبت شيء ولهلا ما بنساه لأنه كثير كانت over الكذبة. قلت لها ل mom إنه رايحة عند حدا وأنا ما كنت رايحة لعنده، فال mom راحت عند الحدا اللي على أساس أنا عنده، ما لقتني هنيك، فاندعست والتعن سلافة وقتها. والله بتستاهلي صراحة، لأنه أنت من أنت وهيك قدك عم تكذبي. أنا عمري 7 سنين. طيب إذا كان لديك طفل ماذا ستسميه؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن. عبد الرحمن؟ ايه. Comment. هل سبق لك تجربة الحب الحقيقي؟ ايه نوعاً ما. ما هو لقب طفولتك؟ ما عايشين نص مرة. شو؟ نص مرة يعني أكبر من عمري، يعني أعمل تصرفات مو لعمري. يلدز. لا ظابطة يلدز. أنتوا عم تفهموني؟ ما هو لا هاي مستحيل. ولا عياد خلص عمول next next next. هل تؤمن، لا هاي okay normal. هل تؤمن بالحب من النظرة الأولى؟ أنا صارت معي. Nice. رورو، من هو أكثر شخص تكرهه؟ كذاب. يعني يعتبر اللي بيقول لي رح ضل معك كل عمري وما اتركك، من اصغر موقف يتخلى. هاي يعني شيء بسيط، يعني مش انه كذب مثلا يقول لي مبينه حلوه اليوم شيء، لا عادي بتقبلهم. هو كذبه بيضة، بس انه الكذب من النوع الثقيل ما بتقبله، بكرهه البني ادم. أم الرور، هل تندمي على شيء من ماضيك؟ إيه. شو؟ سؤال بقول ما هو؟ أنا ما أكذبك، هلا مثلا أنت بني آدم كذاب، شفت؟ لا لا، مكتوب ما هو. Okay، بندم إنه ما درست حصص ال English، كنت عن جد؟ والله رورو أنت لطيفة. والله كل ما تيجي معلمة ال English نط من الشباك انزل على الحديقة، وين رورو؟ اجوا هلا اخذوها لأنها تعبانة. أحلى شيء إنه رفقاتي يكذبوا معي. هل تختار الحب أم المال؟ المال. المال بجيب أكبر محب. صح. أنا عم بحكي الصراحة يعني، okay بحب على عيني وراسي، بس حب ما بيطعم الخبز يا زلمة، ما بيطعم الخبز. Okay بيطعميك مشاعر غزل لبكره الصبح بعدين. بس بجننوا والله رورو. مين؟ المشاعر. بس ما بيطعموا خبز، تنكون صريحين يعني. هلا اعتبر انا حبيت بني ادم وانا وضعي مش منيح وهو وضعه مش منيح، هاي يمكن تقولوا عني يمكن حقيره او فكر بالماديه، بس انه هاي الحقيقه. جيب مصاري وامن مستقبلك وامن حالك، كل العالم بتصير بتحبك، وانت بعدين بتختار اللي بدك اياه. يعني كلام صراحة مقنع. صراحة يعني، صراحة صريحة. ما السبب الذي جعل هل كنت ما هو أسئلة صراحة لا، هاي للمخطوبين والمرتبطين احنا ما لنا فيها. Okay اسألينا مريم. مو كيف طلعوا حدا ثالث ما بعرف، هي فاتحة البنت. شو اسمها؟ تعالوا حتى حدا فراشة. تالا صفوان؟ ما بعرف اسألهم إذا تالا صفوان، أنا ما بعرف عيلتها صراحة. طب بدك تطالعيها وما بعرف شو. إيه البنت مهضومة، هي cute معنا حمادة يعني. جات شو تالا بالعربي؟ لا بال English. تالا وحتى فراشة. في تالا عربي بس بدون مع فراشة. هي اسمها تالا، يعني تالا و العساف. تالا وحدة فراشة؟ مش live. رورو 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 انت ضايفتيها؟ لا. عملت لها follow بلا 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 بلا. طب ادخلي على ال host. مرور. ايه حمو؟ دخلتي على ال host؟ مش مبينة. هوست تحت دخلتي عليهم؟ دخلت مش مبينة. okay اضغطي على invite، علامة الزائد. انا من قد حمارة؟ لا حمارة بس مو لهالدرجة. دخلت host وكبست الزائد وما طلع لي اسمه. طب ادخلي على ال search. لا هون لازم الحمرا. بدي دخلتي دخلتي على ال search؟ وين؟ على ال search، ال search. اهل ادلب بموت فيكم. ايه okay okay. ما في search. رورو في؟ والله ما بين قدامي. رورو انسي تالي بالله. والله حرام ترى انه ما على طول هي عايشة باستراليا والوقت عندها مش مثل عندي، فهلا يمكن صدفت انه نقدر نطلع. استني استني، شو اسمه؟ بدي اسمه بالضبط. بعتولي حدا يمنشني على اسمها guys بالخاص لحتى اضيفها انا وهي تضيفني. هي جابت كيك على عيد الشامي واحتفلت له. حمود عديت لرورو صارت تطلع على ال live نعسانة مثلك. يلا هاي الضحكة إذا تضحكها قدامي لأنه صار كثير عم بضحكها. أحسن، هاي مشهورة. يلدز أنا عيوني هيك من الله حبيبي، يعني أختي أنا هيك من الله. هاي غباش. بتعرف شو حلو؟ okay. غباش رفيقك وما ب live ك، هو ب live ي. راح اوصف غباش بكلمه، استنى. غباش انت واحد. فهمت فهمت. شو اسم البنت؟ حد يمنشني عليها. okay منشنتني عليها. والله قايل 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 حب وحنان قايل. اي هاي بعرفها بس مش فاتحة. استلموني يا هاي صارعتنا هاي. لا شيء يعجبني، أريد أن أبكي. صارتنا يلا يقوم بونا. يا ابني انت مش صار العيلة بس، انت صارتينا احنا كمان. عادي يعني، fans بتحب الشامي مثلها مثلي مثلك، انت مش صارعنا؟ بشو؟ يعني انت اذا بدك تحكي على حدا كون احسن. بشو بشو صارعك بالله؟ بالشامي. صوروا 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 guys، صوروا صوروا ال live. وين الشامي علق لك شي مرة؟ ايه علق لي ضحكاتك، الهي بتقبرني بضحكي لك، من بعدك ما حدا يضحك. إلهي إن شاء الله يا رب. بتشردق حمود بالقهوة اللي عم يشربها. خلصت الحمد لله. رورو اوصفي حمود بكلمة عشان شفتي بالحقيقة، وحمود كمان اوصف رورو بكلمة رد. يلا يلا. حمود cute. رورو مش هيك رورو، اوصفيني بكلمة. cute كلمة. كلمة عربية. مهضوم. رورو. والله والله العظيم إذا عم تغلط بالحكي لعني شواربك. وصفتها. هل أنت ناوية أن تتحجبي يوما من الأيام؟ نعم. والله انا كلام اصلا من خطير. فترة كان بدي اتحجب وصار مشاكل، واصلا شلت كل شيء، يعني اللي كان معي قبل يمكن بتذكر هاي الفترة شلت كل شيء بخصني على ال social media على اساس اتحجب، فصار والله شوي. رورو كنت داخل بهدلك بالخاص. ليه؟ ليش شلت كل شيء؟ وغلاوتك وحلاوتك. بصراحة بكل صراحة أنا عليكي سود. والله كل ما بفتح live بيكون تليفوني بده يطفي، ليش ليش؟ قطع charge. حمود بدك نمثل مشهد حزين كئيب او مثلا مشهد خيانة؟ يلا يا رب. يا لانه انا كثير شاطرة بالتمثيل. بلا ضحك على الكف. يعني رح احاول. Action. Okay، رح نمثل دور انه انت الشاب الخاين وانا كشفتك بدون ما انت تقلي، ورح نعيش الدور. انت ما تاخذ دور المظلوم، انه خذ دور انه ما لك علاقة وعم بظلمك انا، مع انه انت عن جد مظلوم. Okay استني استني. روحوا على live تالا خليها تضيفني، بس ابعتوا لها حسابي وخليها تضيفني، لانه بنت الحلال مش متكبره يعني، بس انه اكيد شايفه حسابي من قبل، فعملي لي follow يعني، شو راح تخسر يعني؟ عن جد ناس واقف. يلا خلينا نصور. بس guys بدنا نعمل مشهد، فروحوا على تالا بس قولوا لها تضيف حمود او رورو. لا يوجد، لا يوجد، لا يوجد، لا يوجد حب في قلب رورو، لا يوجد. هوشتوني بهال comment صار لكم 600 سنة، لك خلص لا يوجد. يمكن يوجد حب واحد، حب اهلي والشامي ورضا الوالدين وانتم. والله رورو. Okay. عنيفة. أنا كانت جديدة لك، أتمنى تحذفيني. Hi. ضيفيني أنسة تالا. ما بقدر فوت مع حدا أول مرة، لازم أفتح مرتين ثلاثة لحتى أقدر. إيه انسي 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 تالا، انسيها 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 انسيها، طاول انسيها. أول مرة تفتح live وبدأ ما بعرف 100 شغلة 100 شغلة، انسيها انسيها. حرام ترى بنساعدها، ما هي لأنه أول مرة بتفتح. وكرورو لازم تعمل الهدف انه تفتح ثلاث ايام لايفات ورا بعض، نص ساعة نص ساعة نص ساعة. أنا ما طلع لي هيك ليه؟ رورو من زمان اكيد طالع لك. الله يسعدك، ضلي طلي كل يوم. رورو كأنه نسينا المشهد. أنت سحبت علي. كنا عم نساعد البنت. يلا عيدي عيدي رورو. اللي في ال live اللي بيصوروا صوروا وعملوا شاشة سود ابيض واسود واغنية حزينة ويلا. رح عيش الدور بس عن جد أنا كثير قوي بالتمثيل. والله رورو أنا خايف أخرب عليكي. دقيقة بس، دقيقة دقيقة دقيقة، وحياة أمي دقيقة بس. قبل ما أحضرها لهاي البنت، اللي بده يحكي عن الناس يشوف حاله قبل، تمام؟ يمكن أنا عم بفتح لايفات وبطلع بس ماني من تحت لتحت، الله أعلم. يلا تشاو. رد محترم. يلدز. جاي تعلمنا كيف نصمم، التهي بمحتواك وبس. اوه حبو حنان يلدز. حضرتها حضرتها يا تقبروني، حضرتها. يلا مرور. هموت بشرفك بلا ضحك. راح اتذكر رورو لما طاحت وكانت عم تمشي وطاحت، فما راح اضحك. يا حيوان. لا لا بتضحك بس تسكر حالك. okay كنت لابسه كعب وعامله فيها الانثى المتمرده و ما بشوف الا وحده مقلوبه على وجهها. لا ما وقعت لهالدرجه، بس عملت okay يلا خلص رح نبلش. اذا بتضحك كل اختك block. لا خلص استني استني. لك مو قصة ما بعرف امشي بالكعب، بس حاطين قناية ومقشعتها. الزيتونة بي. يلا رورو. بس الدور. وقعت كل العالم. خلص okay okay. حمود لا يروح يدخل الشارع ال live ويفهمكم غلط. لا يا الله خلص انا اللي اعطيت الفكره وانا اللي انسحبت، انا بنسحب ما بدي امثل. حدا لا رورو خلينا نمثلها، بس حدا يكتب comment، يعلق comment مجرد تمثيل. إيه، وانت اكتب ban. اكتبوا، حدا يكتب comment مشان اعمل له ban. ايوه okay. اي ما بقى لحق. ايوه خلص انسوا، ما عم بقدر اعمل له. اصلا ما رح طول، انا تليفوني رح يطفي. حطيه على الشحن. ما بيثبت. خلاص خلاص okay guys okay، اصلا ما مثلنا لسه. وحياة الله يعني انا مفروض قدره اني بحبكم كثير يعني صراحة، انا ولا عمري فتحت live بالوقت هذا. لا انا ريال. بس مشانكم، وانا حتى ريال. ما حدا حاجة. مشان تعرفوا. انت مصور فيديو بكنز ريال. yes، وحتى رورو مصورها. وين وين هون عامل comment؟ mom sorry والله مش قصدي انه ما رد، بس مش مبين ال comment تبعك اقسم بالله. تحية للآنسة أم رورو. أنسة أم رورو. راسنا والله. ماما رجعي ابعتي ال comment والله ما بين. I am sorry so much. رورو عيب عليكي والله. لك اقسم ما اقسم بالله ما بين. وين mom؟ mom يا mom رجعي ابعتي، الله يرضى عليك يا رب، بدك تطبخي لنا اليوم اكل طيبة طيبة محترمة. ابعتي لي مرة ثانية. ام رورو انا برد على ال comment ترى والله، بس هاي رورو متكبرة يعني، حتى انا أما نسيت ترد. تكبر على امي يعني. تفضلي ام رورو، هون عندي ب live، انا برد على ال comment. والله برد ترى امي يعني. ام رورو انا بحطك مشرفة، وانت ال comment اللي بتكتبيه ثبتيه مشان اقراه يعني، مشان انه هيك يعني، عرفتي؟ والله راسنا ام رورو والله. لا. عم يبين لمام انه انا مش منيحة. بس شو اسم حسابها؟ ميرو. ميرو بال English؟ ايه. والله بتمنى comment من ميرو عندي بال live. ايه مام مشهورة وبيتمنى العالم منها comment. مام برني ربك. عرسنا والله. شو نادي لها رورو؟ نادي لها ام رورو. ام رورو. انت قلتي لي نادي لها ام شيء ثاني قبل. لا انا رورو معروفة اكثر على ال social media اكثر من خيي، فنادوا لها ام رورو كرمال تعرفوها. ام رورو. مام بعدك بال live؟ والله ما بقى مبين اي comment. حتى صورة طفل صح؟ صح. مين هاد؟ هاد ابن رفيقتها كثير كثير بتحبه، معلقة فيه. الله يخلي لكم يا رب. منورة ام ميرو والله، منورة ام ال live والله. على ال live؟ ايه. مام تركتيني؟ لك انا بنتك اليوم عملت البيت. عملت لك يعني من اقل واجباتها انها تعمل البيت. وحياة الله اذا ما بتسمعي كلمة الماما تعرف شو رح نعمل فيكي؟ خلاص خلينا ساكتين. تركيني انا تعي كبسيلي انا. منور والله، منور ال live بوجودك والله. تحية وسلام تحية وسلام لأم الرور والله، على راسنا والله. خلص عود عود يلا خلص فهمنا. ايه ماما عايشة معي بالبيت، بس حاليا منا بالبيت. ام الرور شو تسمعي؟ ماما بتقول لك حط لي مهند زعيتر، هي وياه كثير اصحاب. جد الله جد؟ هي كانت، بس هلا الشامي. وك وك ام الرور وكمان بتحبي الشامي، يا الله يعني انت كاملة مكملة الحمد لله. انا مريضة وعدت اللي بالبيت. والله احلى تحية guys ال comment، احلى تحية وسلام لام الرور. تحية لإلي. ام الرور، ام الرور مش رورو. اصلا عادي، هاي امي بالنهاية عادي. منورة خالته. عادي. لا ما بتحب خالته صح؟ لا انا قلت لكم كذا مرة بس تكون امي موجودة ما تعيطوا خالته، لانه ما بتحب خالته، بتحسسوها انها كبيرة، هي مش كبيرة، كل عمرها 32 سنة، الله يطول لي بعمرها. والله خلص صيري صديقتي ام رورو. لك خلص عيطوا لها ميرو، خيي ميرو ميرو ميرو، كونوا رفقة انتو ومام. صح عن جد ميرو ابو حنان. خلص okay. بس ما بقدر نادي لها ميرو انا. على فكرة كثير عالم بتستحي انه بس لهم عيطوا لها ميرو انه عيب ومدري شو، بس لا بالعكس هي بتنبسط، بتكره انه تعيطوا لها خالته او طنط او شيء. انا منها كثير يعني انه فرق يعني الفرق بيني وبين امي شو شوي. استني ام رورو عادي نادي لك ميرا؟ عمرها 32. صغيرة كثير. عادي okay خلاص، احلى ميرو بالعالم والله، منورة ام ال live. حبة ال special editional. معلمة جايب لك ميرو حبة special edition. هاي لا يعني انه احلى ام بالعالم والله، وحياة اللي خلقني. over over over. من بعد طبعا، فهمتوا علي؟ والله منورة ميرو والله. يطلب اسمها بس يعني لا تنجلق، ترى طالع العرق الادلبي. والله عراسنا ميرو. خلص خلص okay يلا. رورو جاب عيد لا guys، بالعكس انا بدلع، انا عم دلع والله. اليوم رح جرب اخر محاولة تبع فيديو المي النافورة. ما زبط، نسوني، بتبروا مني، عملوا لي block وخلصت. رورو والله easy، طلع شو بتعملي؟ جبت مش ابيض، مش راضي. طبعا ما حتكون هالقد صغيرة، بس انه يلدز مالك والله، يلدز قاعدة بتقصفني كثير والله. ايه عادي، انا ويلدز واحد تعود على القصف، انا وياها كثير بنقصف. يلدز ابو حنان لإلك ولتنمرك ولقصفاتك. ولعيونك ولشعراتك ولك تقبريني. شو بحبك. شايفة منظرها؟ شو؟ شفتي منظرها يعني؟ دخلك؟ انه يعني هي ما بتنشر حالها. شو دخلك؟ اعطيني تصريح قوي. لك لا تخليني ابو اقلب باميلا الكيك هلا بلش قصف. بحبكم كلكم يا تقبروني، بس انا ويلدز يعني يلدز مش مجرد يعني انا ويلدز مش fans وهي عامله fans لإلي، انا ويلدز اصحاب، وفيكم تقولوا اني بعرفها قبل ال social media كمان. رورو. رورو بدها تسكر تليفونها، صار في 7. جيبي جيبي charge. والله ما بيشرج ما بيثبت اصلا، بس بدي اسكر هلا ماما على 5 الجاي ورايحين نعمل shopping. عرسنا ابو يلدز منور ال live. ابو يلدز حبه حنان عمو. حبيبي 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 والله. Hi بايلا يلدز. والله حبيبي والله تسلم. تعال صار اليوم طالعين سهرة شباب. احلى عمو والله بالعالم. وميرو كمان في شو؟ ميرو ما فيك تقلع في طلعة شباب، فيك تقلع مثلا شرفة لعند الحجة، انه عيب تقلع في طلعة. والله بتنور البيت اقسم بالله. يعني شوفي راح نتفق اتفاق. على فكرة إذا طلعت على دبي ما يمكن تطلع معي. والله بتنور ام الامارات. اكيد لانه ما فيني انا اطلع لحالي. والله بتنور بتنور ام الامارات. الامارات والله بعرف بلا ما تقول. عرسنا ميرو وعرسنا الحجي ابو يلدز. ونحن منورين لبنان، فاذا رحنا على الامارات رح تنور، اذا رحنا على سوريا رح تنور، وين ما بنكون نحن بنكون منورين. اهلين اهلين رورو، كل يوم تعي. لا عم بمزح، ما قصدي انه عني وعن امي، قصدي على السوريين بشكل عام. هي شوفي ميرو okay منوره، بس انت يعني ما بعرف. عادي اصلا امي اذا امي نورت انا حنور معها. لا تقول له حجي هلا بيزعل، لسه عمره 2. يا جماعة احنا متعودين اللي اكبر منا ب10 سنين بننادي له حجي. طب انا حسكر، شفتكم طمنت عنكم اليوم، دلعتكم بما فيه الكفاية. اذا بضلكم بتقولوا لي رورو ساحبة علينا ورورو ما عم تدلعنا لا عن جد اليوم يعني هيك يعني خلص. وانا حسكر لانه انا ما بفتح live بالتوقيت هذا، بس مش فتحت مشانكم. يلا بحبكم، ضلكم بخير. I love yous. ضلكم بخير. I love you so much. ما تقلبني بالحكي. Bye Bye.